هتقولي حاجه تاني؟ حضرتك بتعرف تسوق طيارة؟ انت غاويه موضوع الطيران ده جدا. بس انا هقول لك بقى، انا هطلب من الوزير الدفاع ان هو يسمح لبسمله وتركب طياره ثنائي مع احد الطيارين. اتفضل يا فندم. ما دام انت حابه قوي الحكايه دي وهنصورك. شكرا يا سيادة الرئيس. الشكر لله. هنصورك ونطلعك ونوري الناس بسمله وهي في الطياره لوحدها. طبعا. ممكن اتصور معاك؟ لازم اتصور معاكم. انا حاجه اتصور معاكم. حاضر. شكرا. شكر لله.